فيلمنا بيبدأ في معمل من معامل التجارب على الحيوانات، واللي بنشوف فيه الدكتورة المسؤولة عن التجارب العلمية، وبيكون اسمها زارا. وبتبقى بتتكلم في التليفون مع صاحب المعمل عن الكائن اللي هما اكتشفوه، وبتقوله إن الكائن ده هو أعظم اكتشاف في العصر الحديث. وفجأة بتكتشف إن الكائن هرب من القفص اللي كان محبوس فيه، وبتلاقيه موجود وراها. فبتترعب منه زارا، وبتنادي على رجال الأمن علشان يمسكوه، لكنه بيجري منهم بسرعة وهو خايف لحد ما بيوصل لسور متكهرب بيمنعه من الهروب. وبيحاولوا يقربوا منه بهدوء، لكن فجأة بيظهر برق بيكسر كشافات النور، وبيختفي الكائن ده مرة واحدة. فبيستغرب كل الموجودين من اللي حصل. وبنشوف الكائن وهو بيجري بسرعة في شوارع المدينة، وبتكون العربيات اللي ماشية على الطريق على وشك إنها تخبطه، لكنه في الآخر بيقدر يتفاداها. وبيقف لما بيشوف إعلان بيلفت انتباهه، وبيكون الإعلان ده عن قمة جبل إيفرست. فبيفضل الكائن واقف مكانه وهو بيتأمل الإعلان. وفي الوقت ده بنشوف بنت صغيرة اسمها يي، وبتكون لابسة وخارجة من البيت. وقبل ما تنزل بتفضل مامتها وجدتها يدوها نصايح لحد ما بتزهق وبتخرج. وبنكتشف وقتها إن البنت دي بتشتغل شغلانات كتير علشان تحوش فلوس، زي إنها بتبقى جليسة للأطفال أو بتمشي كلاب، وبتقابل مجموعة من الأطفال الأغنياء اللي في سنها، وبيكونوا ماشيين بيتكلموا عن اللي هيعملوه في أجازة الصيف. ولما بتعدي من جنبهم بيفضلوا يتنمروا عليها، لكنها ما بتكونش مهتمة بكلامهم. وبعدها بيقابلها جارها الطفل اللي اسمه بينج، وبيبقى بيلعب في الشارع، وبيطلب منها تلعب معاه، لكنها بترفض وبتدخل البيت. فبيدخل وراها بيقولها إنها ما بقتش تلعب معاه زي زمان. فبترد عليه يي وبتقوله إنه يقدر يلعب مع قريبه، اللي بنكتشف إن هو نفس الشخص اللي كان ماشي في الشارع وبيتنمر عليها مع زمايله. وساعتها بيقولها بينج إن قريبه ده اللي اسمه جين بيبقى دايما مشغول بالتليفون بتاعه. ولما بتوصل بيتها بتسمع أهلها وهما بيتكلموا عنها، وقد إيه هي بتعاني من بعد موت باباها، وإنها مفتقداه طول الوقت. وساعتها بتطلب جدتها منها إنها تاكل معاهم، لكن يي بتقولها إنها أكلت بره. فبتطلب منها مامتها يقعدوا يتكلموا سوا، وتعزف لهم على الكمانجة بتاعتها زي زمان. لكن يي بترد عليها بتقولها إن هي باعت الكمانجة، وبتسيبهم وتدخل أوضتها، وبتقفل على نفسها الباب وهي متضايقة جدا. فبتدخل وراها مامتها علشان تطمن عليها، ولكنها بتعمل نفسها نايمة. ولما بتسيبها وتخرج بنكتشف إن إيه لسه صاحية، وبتخرج من شباك أوضتها، وبتدخل مكان فوق سطح البيت متعلق فيه على الحيطة صورة مكتوب عليها رحلتنا عبر الصين. وبتقول إيه لنفسها إن هي أكيد هتخوض الرحلة دي في يوم من الأيام. وبتحط الفلوس اللي جمعتها في الحصالة، وبتطلع الكمانجة بتاعتها اللي ما بتكونش باعتها زي ما قالت لمامتها، وبتقعد تعزف وهي باصة لصورتها مع باباها. وفجأة بتعدي طيارة من فوقها، فبتترعب بيه وبتقع على الأرض. وبتلاقي نفسها فجأة قدام الكائن الغريب اللي كان مستخبي على السطح، وخرج لما سمع صوت الكمانجة. فبتخاف من شكل الكائن ده، اللي بمجرد ما بيسمع صوت الطيارة بيرجع بسرعة لورا، وبيكون مرعوب جدا. فبتفهم يي إنه خايف من الطيارة، وبتساعده إنه يستخبى منها. وبتفضل يي صاحية لحد الصبح. وفي اليوم اللي بعده بتطلع للكائن الغريب وبتلاقيه نايم، فبتسيبه بسرعة وبتودع أهلها وبتخرج من البيت علشان تروح الشغل. وفي الطريق بتشوف الدكتورة زارا، وهي بتدي فلوس لواحد وبتطلب منه ما يتكلمش عن الكائن اللي هو شافه. فبترجع ييه بسرعة للبيت، وبتاخد الأكل من قدام جدتها، وبتسيبها وبتدخل أوضتها بعد ما ملت شنطتها أكل كتير. وبتطلع على سطح البيت وبتروح للكائن الغريب ده وبتقرب منه بهدوء، وبتقدم له الأكل اللي هي جابته. فبيخطف منها الكائن الأكل بسرعة وبياكله. فبتقعد يجي جنبه وبتعالج الجرح اللي في إيده لحد ما بيطمن الكائن وبينام. وبعدها بتبدأ إيه تغطي المكان اللي حواليه علشان محدش يقدر يشوفه. ولما بيقوم من النوم بيخاف وبيستخبى من إيه بسرعة، لكنها بتحاول تطمنه وبتعزف له على الكمانجة بتاعتها. ولكنها بتلاقيه مركز مع صورة الإعلان بتاع قمة جبل إيفرست. فبتسأله إيه إذا كان ده بيته، لكنه ما بيفهمش هي تقصد إيه. فبتدور في تليفونها علشان تشوف أي معلومات تخص الكائنات اللي بتعيش هناك. وفعلا بتلاقي إن في أساطير بتتكلم عن كائن اسمه ليتي، واللي بيعيش على قمة جبل إيفرست. وفي مكان تاني بنشوف رجل أعمال اسمه بانش، واللي بيكون صاحب المختبر اللي ليتي كان محبوس فيه. وبيظهر هو متعصب جدا، وبيقول للحراس إنهم لازم يلاقوا ليتي وإلا هيرفدهم. وبنرجع بعدها لبينج اللي بيروح ليه وبيطلب منها تاني إنها تلعب معاه، لكنها بترفض وبتسيبه وتدخل أوضتها. وفي الوقت ده بتكتشف جدة يي إن التكييف بتاعهم اتسرق، وبتطلب من بينج إنه يروح بسرعة يدور على الحرامي اللي سرقه. فبيطلع بينج وقريبه جين بسرعة على السطح علشان يدوروا على الحرامي، لكنهم وقتها بيتفاجئوا لما بيشوفوا ليتي، وبتكون يي بتحاول تاخد منه التكييف اللي هو أخده. فبيحاول جين إنه يتصل بالشرطة بسرعة،
لكن يي بتمنعه من إنه يكمل المكالمة. وفي الوقت ده بتكون الدكتورة زارا قريبة من المكان، وبتبقى سمعت المكالمة اللي بين جين والشرطة بأجهزة التصنت بتاعتها، وبتطلب من الحراس بتوعها إنهم يروحوا بسرعة للمكان اللي فيه اليتي. وبنرجع تاني ليي اللي بتحاول تفهم جين إن ده حيوان اليتي وإنه مخلوق بريء جدا، لكن جين بيقول لها إن اليتي ده حيوان أسطوري ومش موجود على الأرض أساسا. وأثناء ما هما بيتكلموا بتوصل الطيارة الهليكوبتر اللي بتدور على اليتي، فبتحاول يي إنها تهربه بسرعة، ولكن بينج وجين بيحاولوا يلحقوها وبيركبوا على موتوسيكل وبيجروا بيه وراهم. وبتستغل يي الأضواء اللي بتكون خارجة من الاحتفال اللي في المدينة، وبتقدر تهرب من الطيارة اللي بتطاردهم لحد ما بيوصلوا للمينا. وهناك بتطلب يي من اليتي إنه يركب على سفينة من السفن بعد ما عرفت إن السفينة دي رايحة لمكان قريب من جبل إيفرست، وبتقوله ما ينزلش منها إلا لما يوصل لجبل إيفرست. ولما بتلاحظ إنه خايف جدا بتقرر إن هي تركب معاه السفينة، وساعتها بيزعق لها جين على اللي هي عايزة تعمله، لكنه بيتفاجئ إن بينج كمان بينضم لها. فوقتها ما بيبقاش قدامه غير إنه يجري ويركب معاهم السفينة هو كمان. وبنروح بعدها لصاحب المختبر برانش اللي بيفضل يلوم الحراس لأنهم فشلوا في الحفاظ على اليتي اللي كان هو هيعرضه للعالم كاكتشاف ليه علشان يثبت وجود حيوانات الليتي الأسطورية، وده كان هيخليه يكسب فلوس كتيرة جدا. وبيسأل دكتورة زارا إيه اللي ممكن يعرضوه في المؤتمر بعد ما كائن اليتي هرب منهم، فبتقوله زارا إنهم ممكن يعرضوا مجموعة الأفاعي اللي هو اكتشفها قبل كده. لكن بانش ما بيقتنعش بكلامها وبيفضل يكسر في كل حاجة قدامه وبيبقى غضبان جدا، وبيقول لها إن كائن اليتي لازم يرجع تاني. وفجأة بيدخل عليهم فرد من أفراد الأمن وبيقول لهم إن في عامل من عمال المينا شاف أطفال راكبين على سفينة نقل البضايع ومعاهم كائن غريب، وإن السفينة دي متجهة ناحية جبل إيفرست. فبيطلب بانش من دكتورة زارا إن هي تساعده يرجع كائن اليتي تاني للمعمل، لكن وقتها زارا بتطلب منه إنه يوعدها ما يأذيهوش. وبنرجع بعدها لجين اللي بيكلم مامته في التليفون وبيطمنها عليه وعلى بينج وعلى يي، وبيقول لها إن هما في رحلة مع بعض. وبنشوف وقتها يي اللي بتفضل تشرح الطريق لليتي علشان يعرف يوصل لقمة جبل إيفرست، وبعدها بتوصل سفينة البضايع للمينا. فبتستخبى يي وأصدقائها ومعاهم اليتي جوه صندوق خشبي موجود على السفينة، واللي بيتنقل بعدها على عربية شحن، لكنه بيقع بعدها من على العربية وبينزل على الأرض وبيتكسر. فبيقترح جين إن هو يحجز تذاكر طيران علشان يرجعوا تاني للبيت، لكنهم وقتها بيتفاجئوا بكائن اليتي اللي بيبدأ يعمل صوت غريب جدا وبيبدأ جسمه كله ينور. فبتنبهر يي جدا هي وأصدقائها، وبينبهروا أكتر لما بيلاقوا التوت اللي موجود على الشجر حجمه بقى كبير وطعمه حلو جدا. وبنشوف بعدها بينج وهو بيلعب مع كائن اليتي، وبيفضل جين يتريق على المكان وعلى الحشرات اللي موجودة فيه، على عكس يي اللي بتفضل تتفرج على النجوم بانبهار. وبعد شوية بيروح جين يتكلم مع يي وبيقول لها إن هو شخص اجتماعي وعنده أصدقاء على عكسها تماما، وإنها ما عندهاش أصدقاء خالص. فبتقوله يي إن هي اللي اختارت ده بإرادتها إنها تكون لوحدها، وبتسيبه وبتروح تعزف على الكمانجة بتاعتها. ولما بيسمعها جين وبينج بينبهروا جدا بعزفها، وبيقول لها بينج إن عزفها جميل جدا وإن هو زعلان إنها بطلت تعزف زي زمان. وفي الوقت ده بنشوف الدكتورة زارا وبانش بعد ما وصلوا للمينا اللي نزل فيه كائن اليتي، وبتحاول الدكتورة زارا تشرح له الوضع اللي هم وصلوا ليه، لكن بانش ما بيبقاش مهتم بكلامها لأنه بيكون معجب بمنظر الطبيعة اللي حواليه. وساعتها بيشوف شجرة شكلها جميل جدا، فبيطلب بانش من حراسه إن هما يقطعوها علشان ياخدها معاه للبيت، ولكن الدكتورة زارا بتقطع كلامه وبتطلب منه إنهم يتقسموا المجموعات علشان يقدروا يوصلوا لكائن اليتي في أسرع وقت. وفي الوقت ده بتكون يي وصلت هي وأصدقائها للجبل، وبيكون جين معترض على إنهم يمشوا على طريق خطر زي ده، لكن بينج بيكون متحمس جدا وبيبدأ يجري مع كائن اليتي. فبيقرر جين إن هو يكمل معاهم الطريق، وفجأة بتظهر قدامهم طيارات الدرون اللي بتكون تابعة لبرانش اللي بيتضايق جدا لما بيشوف إن اليتي مع يي. وقبل ما يمسكوهم بيقدر كائن اليتي إن هو يكبر زهرة من الزهور وبتمسك فيها يي وبينج ومعاهم كائن اليتي وبتطير بيهم بعيد، ولكن جين ما بيقدرش يلحقهم، فبيتفق معاهم إن هما يقابلوه عند النهر. وساعتها بتوصل الدكتورة زارا وبتعرف نفسها لجين اللي بيقولها إن هو عارف إنهم أشرار، لكن وقتها بتفهمه زارا إنهم مش أشرار ولا حاجة، وإن هما بيحاولوا ينقذوا صديقته من كائن اليتي لأنه حيوان خطير جدا وتصرفاته غير متوقعة. وساعتها بيتدخل برانشو بيهدده وبيقوله إنه كائن اليتي ده بتاعه وإن يي لازم ترجعهوله تاني. فبتبعده الدكتورة زارا وبتكمل كلامها مع جين بهدوء وبتعرفه إن كائن اليتي ده أهم بحث عندها وإنه لازم يرجع. فبيطمن لها جين وبيقول لها إن هو ما يعرفش هما فين دلوقتي، لكنه عارف هما هيروحوا على فين. وفي الوقت ده بتكون يي وبينج ومعاهم كائن اليتي وصلوا لمنطقة صحراوية،
وبتحاول تعرف هما ازاي هيقدروا يخرجوا منها، لكنها ما بتبقاش عارفة الطريق. وبعد محاولات كتير بتفشل إنها تخرجهم من المكان ده، وبتقول لبنج إنها متضايقة جدا لأنهم تايهين بسببها، وإن جين كان عنده حق لما قال إن الرحلة دي خطر عليهم. وبعدها بتشوف سمكة صغيرة في المية، فبتفتكر كلام مامتها لما قالت لها إن السمك ده يبقى رمز المثابرة والاستمرار، وإن هي ما ينفعش تستسلم مهما حصل. فبتتشجع وبتقرر إنها تكمل طريقها وترجع كائن اليتي لوطنه من تاني. وفي مكان تاني بنشوف بانشو وفريقه ومعاهم جين اللي بيخيموا علشان يرجعوا يكملوا بحث في اليوم اللي بعده. وبيشوف جين المدير بانشو وهو بيتكلم عن كائن اليتي، وبيقول إن هو قضى سنين عمره كلها بيدور على دليل لوجود الكائن ده، علشان المجتمع العلمي كله كان بيتريق عليه بسبب عدم وجود أي دليل يثبت كلامه. وبالليل بيصحى جين من النوم وبيخرج من الخيمة، وبيتفاجئ لما بيشوف الدكتورة زارا وبتقوله إن هي زهقت من تأدية دورها كدكتورة بريطانية محبة للحيوانات، وإنها عاوزة تخلص من الموضوع ده وتسلم كائن اليتي للمشتري، وإن هي كمان لازم تتخلص من الأطفال اللي معاه. ولما جين بيسمع الكلام ده بيقرر إن هو يهرب ويروح علشان ينقذ أصدقائه. وبعدها بيقابل واحد صياد وبيديله الموبايل بتاعه مقابل إن يديله المركب بتاعته يكمل بيها رحلته. وفي الوقت ده وبينج بيشوفوا قدامهم قطر معدي، فبيركبوا فيه بسرعة وبيوصلوا للمكان اللي هما كانوا متفقين عليه مع جين. وبيفضلوا يدوروا عليه لحد ما بيوصل جين فعلا، وبيركبوا كلهم المركب بتاعه. وفي الوقت ده بتظهر عربية مصفحة موجودة فيها الدكتورة زارا ومعاها فريق الأمن كله، واللي بتبدأ تطاردهم. فبيحاول جين إنه يهرب منهم بسرعة بالمركب، لكن فجأة بتنزل العربية بتاعتهم في المية وبتتحول لمركب كبيرة، وبيبقى جين مش عارف يهرب منهم لحد ما بيساعده كائن اليتي وبيزود سرعته بشكل كبير، وبيقدر فعلا إنه يهرب منهم. وبتتحطم عربية الدكتورة زارا على الشاطئ، وبيقدر كائن اليتي يخلي شكل الأرض يتغير ويبقى شبه الزحليقة، وبيقدروا يهربوا ويتزحلقوا عليها وهم مبسوطين جدا. لكن في الآخر بتكتشف إن الكمانجة بتاعتها اتكسرت، وبتزعل جدا وبتجري تقعد لوحدها. ولما بيروح لها جين علشان يواسيها بتقوله إن الكمانجة دي كانت غالية عليها جدا، لأنها كانت بتاعت باباها وكان بيعزف لها عليها كل ليلة قبل ما تنام. ولما بتخرج من الغابة بتلاقي إن كائن اليتي بيصلح لها الكمانجة بتاعتها، فبتفرح جدا وبتشكره. ولما بيشوف بينج صور الأماكن اللي هي كان نفسها تزورها مع باباها بيقول لها باستغراب إن هم عدوا على كل الأماكن دي في رحلتهم. فلما بتبص قدامها بتلاقي التمثال اللي باباها كان نفسه يزوره، فبتروح عنده وبتبدأ تعزف على الكمانجة بتاعتها. وبيقعد جين وبينج يسمعوها وهم مبسوطين جدا. وبتبدأ السما تمطر وبتطلع الزهور في كل مكان، وبتستغرب من اللي بتشوفه، وبتعرف إن ده بسبب لما كائن اليتي صلح الكمانجة بتاعتها جزء من قدرته السحرية اتنقلت للأوتار. وفي تاني يوم بيكملوا كلهم طريقهم لحد ما بيوصلوا لجبال الهيمالايا، وهناك بيفرح كائن اليتي جدا لما بيشوف قمة جبل إيفرست. وبعدها بيروحوا علشان يعدوا من على الجسر اللي هيوصلهم للناحية التانية، بس بتظهر قدامهم الدكتورة زارا وبيكون معاها فريقها وبيحاصروهم. ووقتها بيطلع كائن اليتي على قمة الجسر وبيعمل صوت غريب جدا وبيطلع ضوء من جسمه، فبيظهر برق قوي جدا وبيضرب الجسر بالكامل. وهنا بيفهم دكتور بانش إن كائن اليتي ده عدواني جدا، وإنه بيحاول يدافع عن أصدقائه اللي بيساعدوه. وبيطلب بانش من الحراس إنهم ما يهاجموهوش ويسيبوا كائن اليتي يرجع لوطنه، ولكن ده بيضايق الدكتورة زارا جدا، وبتأمر واحد من الحراس إنه يخدر بانش. وبتتظاهر قدام باقي الأمن إن بانش محتاج مساعدة، وبتأمر باقي الحراس إنهم يضربوا كائن اليتي بأسهم المخدر اللي بتوقعه على الأرض وبيحطوه في عربية مصفحة. وبتحاول تمنع الدكتورة زارا اللي بتقدر توقعها من على الجسر. وبتاخد جين وبينج في العربية وبتمشي، لكن فجأة بنكتشف إن لسه عايشة وما ماتتش، وده لأنها قدرت تمسك في حبل من حبال الجسر وبتقدر تتسلق الحبل وترجع للجسر مرة تانية. وبتمسك الكمانجة بتاعتها وبتعزف عليها، فبيطلع ضوء قوي جدا من الأوتار بتاعتها وبيقدر يوصل لليتي اللي بيفجر العربية وبيخرج منها. وبيستخدم قدرته وبيقدر إنه يحول الطريق لتلج ويقلب باقي العربيات، وبينقذ جين وبينج. فبتتضايق الدكتورة زارا جدا وبتقرر إن هي تموت اليتي بالعربية، لكنها بتكون السبب في إن التلج ياخدها بالعربية ويوقعها من على الجبل. وبتفرح إن كائن اليتي لسه بخير، وبيروح لهم بانش وبيقول إن كائن اليتي هو أجمل مخلوق شافه في حياته، وعلشان كده العالم ما ينفعش يعرف بوجوده. وبيعرض على الأطفال إن هو يرجعهم تاني لبيتهم، لكن بتقوله إن هي وعدت كائن اليتي إن هي توصله لوطنه الأول على قمة جبل إيفرست. فبيديهم برانش هدوم الأمن علشان تحميهم من البرد. وبتركب وأصدقائها ومعاهم كائن اليتي على السحب اللي كائن اليتي بيحولها لسجاد بيطير.
وبينبهروا كلهم لما بيشوفوا قطيع اليتي، وبيفرحوا جدا لأنهم قدروا يرجعوا اليتي تاني لبيته، وبيودعوه بعدها وبيسيبوه وبيمشوا، وبيرجعوا لبيتهم مرة تانية. وبتروح يي تحضن مامتها وجدتها، وبتقول لهم إن هما وحشوها جدا، وبينضم جين وبينج ليهم، وبيقعدوا كلهم ياكلوا سوا وهما مبسوطين بعد ما قدروا إنهم ينقذوا كائن اليتي ويرجعوه لوطنه من تاني. وبس كده، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وفعلوا الجرس علشان الحواديت الجاية ما تفوتكوش أبدا، ونتقابل في حدوتة جديدة. باي باي.